ويا هلا بكم مشاهدين قناة شهاب، ونشوف صديقاتنا الوردات. السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو اسمك؟ طيبة. طيبة. وانت صديقتنا شنو اسمك؟ فاطمة. فاطمة. فاطمة، فوق العين شنو اكو؟ واجب. ها؟ واجب. حواجب. ربحت صديقتنا جائزة، لكن انت كذلك راح اسألك سؤال. بيون نتذوق الطعام؟ بالخاشوقة. أعرف بالخاشوقة ناكلها، صح؟ يعني ناكل الأكل من خلال الخاشوقة، لكن نتذوق الطعام من راح نخليه بحلقنا، شنو الحاسة مال التذوق راح تكون؟ اللسان. اللسان. وربحت صديقاتنا الوردات اثنيناتهن جائزة. تفضلي. وأنت كذلك صديقتنا تفضلي. لا تنسى الاشتراك والإعجاب في قناة شهاب الفضائية.